ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. أتى أبو بكر يقرأ القرآن كان هو المخاطب في كل آية. أتى أبو بكر إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: هذه الآية لا نستطيعها. كيف؟ الله عز وجل يقول: من يعمل سوءا يجز به، وأينا لم يعمل سوءا؟ من يعمل سوءا يجز به نجاز بكل صغيرة وكبيرة يوم القيامة. من يعمل سوءا يجز به وأينا لم يعمل سوءا؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ألست تنصب؟ ألست تحزن؟ ألست تصيبك اللأواء؟ فذلك ما تجزون به. فكان يقرأ كل آية بأنه هو المخاطب. أبو بكر هو ثاني رجل وأفضل رجل بعد الأنبياء والرسل. أفضل رجل على وجه الأرض بعد الأنبياء والرسل قال هو أبو بكر. ومع ذلك قال: يا رسول الله أينا لم يعمل سوءا؟ كان هو المخاطب. ولذا اقرأ القرآن كأنك أنت المخاطب حتى تتدبر. وفعلا لو كل منا جرب هذه العملية وهذه الحال وهذه الطريقة يشعر بلذة وتظهر له معاني جديدة ما شعر بها قبل ذلك ولا توصل إليها قبل ذلك، لكن عندما يعيشها كان هو المخاطب لها شأن آخر. الطريقة الثانية: اقرأ السيرة النبوية وأحوال الصحابة قبل أن تقرأ القرآن. سورة آل عمران تتكلم عن أي غزوة؟ غزوة أحد. اقرأ السيرة النبوية في غزوة أحد، ثم بعد ذلك تقرأ سورة آل عمران، تجد المعاني تخرج لك كالدرر وتعيش في هذه الآيات. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. كيف أثابنا غما بغم؟ هل الغم ثواب؟ أسألكم، الغم ثواب أم عقوبة؟ الغم ثواب أم عقوبة؟ عقوبة الغم وليس ثوابا. كيف الله عز وجل يقول فأثابكم غما بغم؟ اقرأ قصة غزوة أحد. ماذا حصل في غزوة أحد؟ الصحابة تجهزوا رضي الله تعالى عنهم، وعندما أتت قريش المرحلة الأولى انتصر الصحابة، والنبي صلى الله عليه وسلم بلغ الرماة أن يقفوا على جبل الرماة ولا ينزلوا، أمرهم أن لا ينزلوا، سواء يقول هزمنا أم انتصرنا، إياكم أن تنزلوا فأنتم الحراس. لما هزمت قريش في بداية المعركة وبعض الصحابة في أرض المعركة أخذوا بعض الغنائم، الرماة قالوا ندرك الغنائم، بدأت الغنائم تؤخذ لندرك الغنائم. قال بعضهم لا تنزلوا، رسول الله صلى الله عليه وسلم حذرنا. قالوا انتهت المعركة، فنزل بعضهم. خالد بن الوليد رأى الرماة قد نزلوا، وكان الرماة هم كما يقول الحماية للجيش المسلم، لجيش النبي صلى الله عليه وسلم. خالد بن الوليد التفت وكان جيش الكفار، أحد قادة الكفار، رأى نزول الرماة استغل الفرصة فأتى بالجيش وأتى من الخلف بجيش العدو جيش قريش، وأتى من خلف المسلمين ففاجأهم أمامهم فاضطرب الوضع وأخذ يقتل بعضهم بعضا المسلمين. ولذلك انتشر القتل في الصحابة، فبعضهم أخذ يصعد في الجبل، ورسول الله صلى الله عليه وسلم في أسفل الجبل تركوه. وبعضهم فر من الغزو، فر من أرض المعركة.
الأنصار تحلقوا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأبو بكر وعمر وعلي تحلقوا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم. وامرأة وقفت أمام النبي صلى الله عليه وسلم، أم عمارة أنصارية، قالت يا رسول الله نحري دون نحرك، اضرب في نحري ولا تضرب أنت. فرميت فسقطت ولكنها لم تمت، أغشي عليها وأغمي عليها. انتشر الخبر الآن، قريش بدأت تتوجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم لقتله، إلى أن انتشر خبر الآن تحول النصر إلى هزيمة أو نكسة. الغنائم فقدوها، قتل من الصحابة 70 وجرح الكثير من الصحابة، ومن فر إلى أن وقف انتشر خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم. خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم انتشر، وإذا بعض الصحابة تركوا أرض المعركة وذهبوا. فأتى أنس بن نضر ورأى سعد بن معاذ، قال ما لك؟ قال قتل رسول الله. قال قتل رسول الله. قال وماذا تريد بالحياة بعد مقتل رسول الله؟ فدخل المعركة أنس بن نضر إلى أن قتل، فانتشر خبر مقتل. فانتشر خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم. الآن الصحابة منهم من قتل، ومنهم من قتل أبوه، ومنهم من قتل ابنه، ومنهم من قتل أخوه، والنساء منهم من قتل زوجه أي زوجته. انتشر خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم، نسوا كل هذه المصائب، شغلهم مقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الذي شغلهم مقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. نسوا مسألة الهزيمة والنكسة، نسوا مقتل الآباء والإخوة والأبناء نسوا كل، والأزواج نسوه. الآن ذهنهم فقط أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل. هذه أكبر مصيبة أنستهم كل المصائب. ثم بعد ذلك بعد المعركة علموا بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل، كأنه نصر، شعروا بالفرحة. رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يقتل، أكبر كرامة إلهية أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل، كما حصل لأم عمارة التي وقفت أمام النبي صلى الله عليه وسلم، قالت نحري دون نحرك، فضربت فسقطت. بعد المعركة أفاقت، قالت ماذا فعل رسول الله؟ قيل لها إن أباك قد قتل. قالت وماذا فعل رسول الله؟ زوجك قتل، ماذا فعل رسول الله؟ أخوك قتل، ماذا فعل رسول الله؟ ابنك قتل، ماذا فعل رسول الله؟ قيل لها إنه بخير. قالت أروني حتى أراه. ما استطيع أتحمل حتى أراه، فعلا على قيد الحياة أتأكد. فحملت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فرأته حيا. قالت كل مصيبة بعدك يا رسول الله هينة، كل شيء هين بعدك يا رسول الله، كل شيء هون. هذا قول الله تبارك وتعالى فأثابكم غما بغم. غم الهزيمة، غم قتل الآباء، غم قتل الإخوة والأزواج والأبناء، غم ذهاب الغنيمة، غم الإحراج أمام العالم بأنهم هزموا، غم الجراح التي أصابتهم وأصابت من حولهم وأقربائهم، أصابت أقربائهم. هذا الغم الثاني. الغم الأخير أثابكم غما بغم. ثم بعد ذلك وصل خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الغم الأخير، هذا الغم الذي قال الله عز وجل فيه فأثابكم غما. فهذا الغم، غم مقتل النبي صلى الله عليه وسلم، هو ثواب له، ليس حقيقة. مقتل النبي صلى الله عليه وسلم ليس حقيقة.
انتشر خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم، لكن ليس حقيقة. الكفار نشروه فليس حقيقة. هذا الغم أنساهم كل الغموم الباقية. لما عرفوا بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل أصبح ثوابا نصر. فلذا قال الله عز وجل: فأثابكم غما، أثابكم خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم زيادة على الغموم، ملتصقا بالغموم الأخرى، وهذا الغم أنساكم كل الغموم الأخرى، فيعتبر ثوابا لما علموا بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل. عندما تقرأ السيرة وتقرأ قصة الغزوة تبدأ تفهم معاني هذه الآيات. لما تقرأ قصة الحديبية، قصة الحديبية، قال الله تبارك وتعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. علم ما في قلوبهم، ما هو؟ ما هي الإشارة الإلهية في هذا؟ اقرأ قصة الحديبية. النبي صلى الله عليه وسلم في السنة السادسة من الهجرة رأى رؤية بأنه يعتمر، فقال للصحابة: رأيت بأني أعتمر، لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. فرأى رؤيا بأنه يدخل المسجد الحرام ويحلقون رؤوسهم المقصرون. فتجهز الصحابة للعمرة، والنبي صلى الله عليه وسلم اختار اختيارا في أيام معينة، لحظة الحج، أيام الحج، يعتمر أيام الحج ليحرج قريشا أمام كل القبائل. وقت الحج كل قبائل العربية تأتي، وما منع أحد عربي من العمرة ومن الحج ومن الطواف. النبي صلى الله عليه وسلم قال: نذهب الآن، لأن قريش تمنع المسلمين من الوصول إلى الكعبة. الآن وقت الحج أمام كل القبائل حتى تحرج قريش ولا تستطيع منعنا. فتجهز النبي صلى الله عليه وسلم العمرة في آخر ذي القعدة، والصحابة معهم محرمون، معهم أسلحتهم ومعهم كذلك الهدي. في الطريق وصل خبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم بأن قريشا قد استعدت للقتال، وأخرجت السرايا خارج الحرم لتقاتل النبي صلى الله عليه وسلم خارج الحرم لتمنعه لئلا يحرج أمام القبائل العربية. سرية خالد بن الوليد وسرية عكرمة بن أبي جهل. وصل خبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم تجهزوا لقتالهم. قال: ما رأيكم نقاتل؟ قال أبو بكر: يا رسول الله، نحن لم نأتي لقتال، ولكن قاتلونا قاتلناهم، لم نأتي لقتال. أخذ النبي صلى الله عليه وسلم برأي أبي بكر. لكن الآن طريقان إلى مكة. الطريق الأول عليه خالد بن الوليد، الطريق الثاني عليه عكرمة بجيشه، وهذا بجيشه. إذا التقينا سنتقاتل، والنبي صلى الله عليه وسلم ما يريد القتال. في الليل قال النبي صلى الله عليه وسلم: هل أحد منكم يعرف طريق الجبل الذي ينزلنا مباشرة على مكة أو على الحرم؟ قال أحد الصحابة: أجل يا رسول الله، لكن طريق وعر. قال: اسلك بنا. الآن خالد بن الوليد على ذاك الطريق ما عندهم، ما لا يعتقدون أبدا بأن النبي صلى الله عليه وسلم سيسلك الطريق القديم المهجور، الطريق الوعر. سلك النبي صلى الله عليه وسلم طريق الوعر إلى أن نزلوا في الحرم. تفاجأت قريش الصبح عندما أشرقت الشمس أو في الصباح بأن الصحابة في الحرم ما يستطيعون قتالهم، في الحديبية ما يستطيعون قتالهم. ماذا نفعل؟ الآن بدأت مفاوضات مع النبي صلى الله عليه وسلم. أرسلت قريش من كما يقال قائد القبائل التي حالفت قريشا عند مكة، أحد قادة
هؤلاء الناس، هذه القبائل. حتى عندما يناقش النبي صلى الله عليه وسلم يرجع فيكون ضد النبي صلى الله عليه وسلم، فتتقوى قريش في قتال النبي صلى الله عليه وسلم. ويسمونه الأحابيش، وهو سيد الأحابيش. أرسلت النبي صلى الله عليه وسلم كان ذكيا شديد الذكاء. لما أتى من بعيد من قال رسول الله فلان بن فلان، قال سيد الأحابيش هذا رجل يعظم الحرم، أرسلوا أمامه الهدي. هذا رجل يعظم الحرم، أرسلوا أمامه الهدي. أرسل الصحابة قبل الوصول الآن، عندما أقبل الصحابة أرسلوا أمامه الهدي، وهي النوق والشياه المشعرة للحرم، وهم محرمون. قبل أن يصل سمع التكبير والتلبية، لبيك اللهم لبيك. 1400 من الصحابة، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وراء الهدي وراءهم محرمين. انسحب مباشرة وذهب إلى قريش. ما خاطب النبي صلى الله عليه وسلم. قريش أرسلت لتحاور مع النبي صلى الله عليه وسلم لكي يأتي ضد النبي صلى الله عليه وسلم. رجع قالت قريش اجتمعت عليه قريش، واجتمع أشراف قريش عليه حوله، ماذا ترى؟ قال والله ما ينبغي لهذا أن يصد عن الحرم، إنه لا يعظم الحرم، والله ما ينبغي لهذا أن يصد. قالوا أنت أعرابي لا تفقه شيئا. قال ماذا؟ والله لا أجمعن الأحابيش لقتالكم. والآن المسألة ستنقلب عليهم. قال اجلس. ثم أرسلوا عروة بن مسعود الثقفي، وهو سيد ثقيف، وهو بمثابة الأب الكبير لأشراف قريش، كبير في السن وذو عقل، وبينه وبين قريش نسب. فأرسلته قريش وهو سيد ثقيف حتى تكسب كراكة ثقيف، وثقيف من القبائل الثقيلة عند العرب، هي بعد قريش. فأرسلت ليحاور النبي صلى الله عليه وسلم. وصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. الآن الصحابة في وضع صعب، 20 يوما ما دخلوا الحرم، ولا يستطيعون التطيب ولا شيء. ولا تصور نفسك وأنت في الإحرام مدة 20 يوم لا تتطيب ولا كذا ولا إلى آخره، وأنت في مكانك هكذا. وصل المغيرة بن شعبة فجلس عند النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم جالس، فأخذ يحاور النبي صلى الله عليه وسلم. فقال يا محمد، طبعا أثناء الخطاب أخذ يمد يده إلى لحية النبي صلى الله عليه وسلم، وكان على رأس النبي صلى الله عليه وسلم 2 عليهم الدروع، يعني ما يرى منهم إلا العين إلا الأعين، ولا كلهم حديد. فمد يده إلى لحية النبي صلى الله عليه وسلم عروة، فأحدهم ضرب بطرف سيفه على يد عروة سيد ثقيف ومن أخوال قريش، ضرب بيده عليه. قال أخر يدك وإلا قطعتها لك، حتى يبينوا مكانة النبي صلى الله عليه وسلم. قال من هذا؟ قال هذا المغيرة بن شعبة. المغيرة بن شعبة ثقفي، وهذا سيد ثقيف عروة. مغيرة بن شعبة ثقفي. قال والله بعد سوءتك تفعل هذا؟ قال أخر يدك ولا قطعتها لك. يقول له المغيرة، يقول لعروة لسيد ثقيف. ثم بعد قال عروة للنبي صلى الله عليه وسلم يا محمد، أرأيت لو انتصرت أنت على قريش، أرأيت أحدا يقتل قومه؟ قال لا. قال رأيت لو انتصرت قريش عليك، والله ما من أحد من هؤلاء يبقى معك. الثاني على رأس النبي صلى الله عليه وسلم رد عليه رد كلمة شتيمة، شتمه. فقال من هذا؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر.
قال لولا يد لك علي لم أجزك بها لرددتها عليك. يا أبو بكر لك أيادي علي، لك كرائم علي. أبو بكر رضي الله عنه كان له يد على كل الناس سبحان الله، حتى على سيد ثقيف. قال لولا يد لك علي لم أجزك بها لرددتها عليك. رجع عروة بن مسعود إلى قومه، إلى قريش، اجتمعت عليه قريش، ما تقول؟ قال والله لقد وفدت على كسرى في ملكه، وقيصر في ملكه، والنجاشي في ملكه، والله ما رأيت أحدا يعظم صاحبه كما يعظم أصحاب محمد بن محمد. ما رأيت حول قيصر من يعظمه كما يعظم أصحابه، ولا حول كسرى ولا حول النجاشي كما يعظم أصحاب محمد بن محمد. إذا أمرهم ابتدروا أمره، وإذا توضأ كادوا يقتتلون على وضوءه، وإذا بصق تقبلوا بصقته فمسحوا بها وجوههم وأجسادهم، وما يحد أحدهم النظر إليه تعظيما له. يا قريش ألست لكم كالوالد للولد؟ قالوا أجل. قال والله صالحوه، والله لن يرد هؤلاء إلا الدم، وإلا قتل قريش بأكملها، والله ما يردهم شيء الذين مع النبي صلى الله عليه وسلم الآن عندما رأيته. فاقبلوا بالصلح. فقريش قالت خلاص انتهى الأمر، لابد من الصلح. أرسلت سهيل بن عمرو أحد أسياد قريش مع آخر من أشراف قريش، فأتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. الآن عدد الصحابة 1400، ومن قريش فقط 2، والصحابة مسلحون ومع ذلك محرمون. أخذ يفاوض النبي صلى الله عليه وسلم، انتهوا إلى شروط قبول بالصلح وهدنة صلح الحديبية بشروط. ما هي الشروط؟ أول شرط: ترجع يا محمد بأصحابك هذه السنة وتعتمر السنة القادمة، ما تعتمر هذه السنة أمام كل قبائل، ترجع أمام كل القبائل. قال النبي صلى الله عليه وسلم ارجع. وما الشرط الثاني؟ قال من أتى من قريش إليك مسلما بعد هذه المعاهدة ترجعه إلينا، ومن أتى من أهل المدينة إلينا كافرا لا نرده إليك. قال قبلت. هم اشترطوا هذه الشروط حتى يرفض النبي صلى الله عليه وسلم هذه الشروط. قبل النبي صلى الله عليه وسلم، قال أقبل. قال من أراد يدخل في جوارك دخل، ومن أراد يدخل في جوارنا دخل. قال قبلت. النبي صلى الله عليه وسلم يريد الصلح الآن. قالوا مدة هذا الصلح 10 سنوات. قال قبلت. ثم قال لعلي بن أبي طالب اكتب: هذا ما عاهد عليه رسول الله محمد بن عبد الله سهيل بن عمرو. فكتب علي بن أبي طالب. قال سهيل بن عمرو: ماذا؟ رسول الله؟ لو كنا نعلم أنك رسول الله لبايعناك. اكتب: هذا ما عاهد عليه محمد بن عبد الله، ما فيش اسمه رسول الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي: امحو رسول الله. قال: يا رسول الله والله لا أمحوك، لا أمحو رسول الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أين هي؟ قال: فمسحها النبي صلى الله عليه وسلم. قال: اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. قال: ماذا؟ لا نعرف إلا الرحمن اليمامة. اكتب باسمك اللهم. قال: اكتب باسمك اللهم. انتهت المعاهدة. قريش الآن تريد أن النبي صلى الله عليه وسلم ينقض المعاهدة. سهيل بن عمرو ابنه أسلم، أبو جندل، يسمى بأبي جندل، وكان مسلما في قريش وموجود في قريش ومسلسل بالسلاسل، منعوه من الخروج. بعد توقيع المعاهدة كان سهيل بن عمرو
ربما أشار إلى قريش بعد فترة أطلقوه. الآن سهيل بن عمرو أمام النبي صلى الله عليه وسلم. وصل أبو جندل هذه اللحظة في سلاسله، قال أيها المسلمون أنقذوني، أتيت إليكم. عددهم 1400 مسلحون، وسهيل بن عمرو فقط مع الرجل الكافر. قال أتيت إليكم انصروني. ويعلم الصحابة صدق إسلام أبي جندل وصدق إيمانه. فقال سهيل بن عمرو عن ابنه وهو ابنه أبو جندل، قال للنبي صلى الله عليه وسلم هذا أول من أطالبك به، أول من أطالبك به. قال له النبي صلى الله عليه وسلم الآن وقعنا العقد، يعني اجعله لي بعد هذا. قال لا والله إذن يفضل اتفاق. قال لا. صاحب سهيل بن عمرو قال يا سهيل هذا سيد العرب عن النبي صلى الله عليه وسلم، سيد بني هاشم، من أجل وجاهته وشرفه أعطيها. قال والله يفضل اتفاق. إذن قال النبي صلى الله عليه وسلم خذ. أخذ سهيل بن عمرو أبا جندل متعمدا حتى النبي، من أجل أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يتفق ويفضل الاتفاق وينقض الصلح. النبي صلى الله عليه وسلم كان يفهم ماذا وراء هذا. قال خذ. أخذه أبو سهيل بن عمرو، أخذ ابنه أبا جندل، أخذ يضربه أمام الصحابة ضرب، وابنه يصرخ، والصحابة 1400 تغييب كما يقال. أتى عمر الخطاب إلى سهيل إلى أبي جندل وأخذ يبرز سيفه، ما أعطاه هكذا، يبرز سيفه. قال يا أبا جندل ما هي إلا ضربة واحدة بالسيف تقضي عليه، ويبرز سيفه له، وأبو جندل يصرخ أنقذوني. ذهب عمر الخطاب، الصحابة ما تحملوا الوضع، 1400 ما تحمل الوضع الذي أمامهم، يرون كيف يعذب وكيف، ونرجع أمام الناس. هذا الآن أتى عمر الخطاب إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وأبو بكر لم يكن في هذا المجلس، كان في مجلس آخر. قال يا رسول الله ألست برسول الله؟ قال أجل. قال لسنا بالمسلمين؟ قال أجل. قال فلماذا نرضى بالدنية من ديننا؟ لماذا نرضى بالدناءة من هذا الدين؟ نرضى بالدناءة، نرجع أمام العالم ويضرب هذا المسلم ونحن نراه ونسكت. لماذا نرضى بالدنية من ديننا؟ قال إنه ربي ولن يضيعني. انظروا اخواني الألفاظ، ألست برسول الله؟ بلى. ألسنا بالمسلمين؟ بلى. فلماذا نرضى بالدنية من ديننا؟ قال إنه ربي ولن يضيعني. قال ولم تقل لنا أننا نعتمر؟ قال وقلت لك هذا العام نعتمر، لا تأتين البيت ولا تطوفن بالبيت ولا تعتمرن. ما قلت لك هذا العام؟ عمر الخطاب ما زال اضطراب قلبه، الصحابة كلهم، حتى ابن طالب اكتب، قال ما امسح، قال ما امحو، أنت رسول الله. ذهب أبو بكر إلى عمر، ذهب عمر إلى أبي بكر، ما أخذ عمر يصرخ أمام الناس كيف حتى يشوش، لا، ذهب إلى ثاني رجل، ذهب إلى أبي بكر. قال يا أبي بكر أليس هو برسول الله؟ أبو بكر الآن لم يرى ماذا حدث بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين عمر، لكن يعلم ماذا حدث مع قريش. فذهب عمر إلى أبي بكر من جهة أخرى، كان في مجلس آخر. قال يا أبا بكر أليس هو برسول الله؟ قال بلى. قال لسنا بالمسلمين؟ قال بلى. قال فلماذا نرضى بالدنية من ديننا؟ لماذا نرضى بالدناءة؟ انظروا الرد. قال إنه ربه ولا يضيعه، نفس كلمات النبي صلى الله عليه وسلم، إنه ربي ولا يضيعني. قال إنه ربه ولا يضيعه. قال ولم يقل لنا أننا نعتمر؟ انظروا الرد. قال وقال لك هذا العام؟ أو قال لك هذا العام؟ والله لتأتين ولا تطوفن بالبيت. يا عمر، كان أبو بكر، يا عمر الزم غرزه، فوالله إنه رسول الله، لا تشك يا عمر، والله إنه رسول الله. الرجل التي الموضع الذي يجعل النبي صلى الله عليه وسلم رجله عليه، اجعل رقبتك عليه، اجعل رقبتك ورأسك في المكان الذي يجعل النبي صلى الله عليه وسلم رجله عليه، والله إنه لرسول الله. ابن الخطاب الزم غرزه، فوالله إنه لرسول الله. سكت عمر.
الصحابة في غليان، لكنهم استجابوا للنبي صلى الله عليه وسلم، استجابوا له. نرجع. هذا قول الله تبارك وتعالى. ثم بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم طبعا قبل الصعود كذا حصل بيعة، ما بيعة الموت. هذا قول الله عز وجل: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. عندما وقفوا هذه المواقف وقلوبهم تحترق وذكروا لك هذه الكلمات وحاوروك وجادلوك، يعلم الله عز وجل الإيمان في قلوبهم. ما قالوا هذا إلا لصدق إيمانهم، إلا لحبهم لك وحبهم للإسلام ودفاعهم عن هذا الدين. وعندما بايعوك على القتل والقتال بايعوك حبا لله وحبا لك يا رسول الله. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فتجاوز عنهم يا رسول الله، فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. عندما تقرأ القصة والحدث تعيش في هذا الجو، تفهم هذه الآيات التي قالها الله عز وجل. أثابهم فتحا قريبا، توجه النبي صلى الله عليه وسلم وفتح خيبر ومغانم كثيرة يأخذون خيبر. الشاهد من هذا، هذه الطريقة الثانية لنفهم لكي نتدبر كلام الله عز وجل. اقرأ غزوة الحديبية حتى تفهم سورة الفتح، اقرأ غزوة بدر حتى تفهم سورة الأنفال، اقرأ غزوة الأحزاب كي تفهم سورة الأحزاب، اقرأ غزوة بني النضير كي تفهم سورة الحشر، اقرأ السيرة النبوية حتى تفهم كلام الله تبارك وتعالى وتدبر كلام الله. إذن هذه القاعدة الثانية. ولذلك انتهت هذه سورة الفتح: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة، أي ما سبق، سيماهم في وجوه. ومثلهم في الإنجيل ما هو؟ ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه، بدأ بالخروج هذا النبات، فآزره فاستغلظ، أي كبر هذا النبات، فاستغلظ فاستوى على سوقه، ارتفع على سوقه، يعجب الزراع، أي هذا النبت يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الكفار يغتاظون من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. تعيش في جو هذه الآيات عندما تقرأ صلح الحديبية، قصة الحديبية. الطريقة الثالثة معرفة أسباب النزول. معرفة أسباب النزول حتى تفهم الآيات. أتت قريش كما في حديث مسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا محمد اجعل لنا مجلسا واجعل للضعفاء مجلسا، فنزلت آية الأنعام: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. لما في رواية، طبعا هذه رواية مسلم، في رواية أخرى ليست لمسلم لكن فيها كلام، أنه لما طلبت قريش هذا المطلب من النبي صلى الله عليه وسلم قال عمر: يا رسول الله أجبهم، حقق لهم، ما يضر، اجعل الضعفاء مجلسا والأغنياء مجلسا حتى يأتوا ربما يسلمون. فلما نزلت هذه الآية: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. لما نزلت هذه الآية قيل: أتى عمر ومنكسر، هو الذي أشار إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا مانع،
والله عز وجل قال إن فعلت تكون من الظالمين. فأتى منكسرا يكاد قلبه يبكي. هذا هو المقصود في هذه الآية. فأنزل الله عز وجل قوله وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. أخبر عمر بأن الله عز وجل قد غفر له. فعندما تقرأ أسباب النزول تفهم الآيات وتعيش في جو هذه الآيات. الطريقة الرابعة، إذا عرفنا الطريقة الأولى ما هي؟ كأنك أنت المخاطب. الطريقة الثانية مع قراءة السيرة النبوية وأحوال الصحابة. الطريقة الثالثة قراءة أسباب النزول. الطريقة الرابعة معايشة الآيات والأحوال والأهوال. الله عز وجل أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يعايش الآيات، يعايش الأحوال. يوم القيامة حصل كذا وقبل ذلك حصل كذا. عش هذا الجو. كيف؟ الله عز وجل ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة توفى الكفار. كيف يرى النبي صلى الله عليه وسلم؟ كيف يرى النبي صلى الله عليه وسلم الملائكة توفى الكفار؟ عش هذا الجو. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. عش هذا الشعور وهم والملائكة تضرب الكفار لحظة الوفاة. ولو ترى عن يوم القيامة ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت. كيف يرى الآن هو في الدنيا؟ كيف يرى يوم القيامة؟ ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان بعيد وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. هذا يوم القيامة. ولو ترى إذ وقفوا على النار، أي عش هذا الجو كأن الكفار أمامك. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. النبي صلى الله عليه وسلم ولد في أي عام؟ في عام الفيل، أي العام الذي أهلك الله عز وجل فيه أبرهة عندما أتى لهدم الكعبة. ماذا قال الله عز وجل؟ ما تكون الآية التي نزلت في الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ هل رأى النبي صلى الله عليه وسلم في هذه السنة هو ولد؟ كيف يرى؟ كيف يكون قد رأى ما فعل الله عز وجل بأصحاب الفيل؟ ما رأى شيئا. لكن الله عز وجل قال لو كان يقول عش الجو، عايش هذا الوضع. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل، نعم، لكن ألم ترى ما رأيت. أي عش هذا الجو، معايشة الأهوال والأحوال. ولذا إخواني في يوم من الأيام يقول أحد التابعين صليت صلاة الفجر خلف عمر رضي الله عنه في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. صليت الفجر خلف عمر، وكان عمر رضي الله عنه يطيل في صلاة الفجر، فيقرأ ربما الركعة الأولى سورة النحل والركعة الثانية سورة يوسف. يقول صليت خلف عمر في صلاة الفجر وكنت أنا في آخر الصفوف، فسمعته يقرأ سورة يوسف إلى أن وصل إلى قول يعقوب عندما أتى إليه الأخوة يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. يأتيني بهم بمن؟ بيوسف وبنيامين. نعم. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا
إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسف على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. فبكى عمر بكاء كنا نسمع نشيج عمر ونحن في آخر الصفوف. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يبكي على ماذا؟ يعقوب فقد ابنيه فبكى يعقوب عليه السلام. لماذا بكى عمر؟ ما الذي أبكى عمر رضي الله عنه؟ والقصة أن يعقوب فقد ابنيه فقال أشكو بثي إلى الله، أشكو بثي وحزني إلى الله لفقد هذين الاثنين. ما الذي عايشه عمر؟ أسألكم ما الذي عايشه عمر؟ من الاثنان اللذان فقدهما عمر وأخذ يشكو بثه وحزنه إلى الله؟ من؟ رسول الله وأبا بكر. فقد رسول الله وفقد أبا بكر. وأشكو بثي وحزني إلى الله كما فقد يعقوب يوسف وبنيامين. أنا فقدت رسول الله وفقدت أبا بكر، فأشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلم. أخذ يبكي يقول سمعنا بكاء عمر، نشيج عمر ونحن في آخر الصفوف. أخذ يعايش الآيات كأنه هو المخاطب، هو في هذا الوضع. عندما تقرأ قصة إبراهيم عليه السلام في ذبح ابنه، عايش هذا الوضع كأن ابنك هو الذي أمامك، كأنك أنت رأيت تقتل ابنك. يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. عش وضع نبي الله إبراهيم كأنك أنت الذي رأيت هذا في المنام. قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، هذا أمر إلهي فقط رؤية، مو نزل جبريل أو الله عز وجل كلمه. أقل صور الوحي رؤية، أقل صور الوحي رؤية. قال يا أبت هذا أمر إلهي. وابنه قيل بلغ من العمر 13 عاما، يعني بدأ يشق كما يقول الشارب فيه، وبدأت اللحية الصغيرة. قيل هذه الأيام أو هذا السن الأب يتعلق بالابن والأم تتعلق بالابن، بلغ مبلغ الرجال، رآه يذبحه. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدون إن شاء الله من الصابرين. فأخذ إبراهيم عليه السلام ابنه إسماعيل ولا يستطيع أن يرى ابنه أمامه، ورأى في المنام هو يذبحه، لم يأمر. ربما يقول يا فلان اذهب واذبح، أنا ما أستطيع أن أتحمل أني أذبحك بيدي، أنا أذبحك وأنحرك. فأخذ ابنه قيل. فلما أسلم إبراهيم أسلم قلبه لله، وإسماعيل أسلم قلبه لله، وتله للجبين أي جعل جبينه على الأرض حتى ما يرى وجهه أثناء الذبح. تله للجبين جعل جبينه على الأرض ووضع السكين على رقبته. أول ما وضع السكين أتى الأمر الإلهي. عندما رزق بإسماعيل ما كان عنده ابن، رزق بإسماعيل شغفة، يقول ابن القيم شغفة من القلب تعلقت بالابن. الله عز وجل قال كيف قلبك كان متعلق بي، كان متعلقا بي، الآن شغفة من تعلقت بالابن، اذبح ابنك، اذبح ابنك. كيف تتعلق الشغفة؟ كانت متعلقة به جزء، ثم هذا الجزء توجه، كل قلبك يجب أن يتعلق به، اذبح ابنك. فجعل السكين على رقبة الابن. خلاص الآن القلب كله تعلق بالله إلى أن وصل يذبح ابنه. هذه المرحلة إذن القلب كله متعلق بالله. حينئذ أتى النداء الإلهي
يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، طبقت الرؤيا، إن كذلك نجزي المحسنين، إن هذا لهو البلاء المبين، وفديناه بذبح عظيم، بهذا الكبش الذي هو الأضحية نضحي بها كل عام. عندما تقرأ الابن يبكي والأب يبكي لحظة الذبح، يريد أن يذبحه، الأب يبكي والابن يبكي، ما يستطيع الأب يتحمل هذا، والابن يرى أباه يقتله يذبحه، الكل يبكي. إيش هذا الوضع؟ ترى فيه تستشف معاني جديدة للآيات. إذن هذه الطريقة الرابعة ما هي؟ أن تعايش هذه الآيات. الطريقة الخامسة، إذن الطريقة الأولى كأنك أنت المخاطب، الثانية قراءة السيرة النبوية، الثالثة أسباب النزول، الرابعة معايشة، الخامسة عندما تقرأ القرآن كأنك أنت تخاطب ولست المخاطب، كأنك أنت تخاطب. وهذه إخوان نقطة مهمة وجميلة، وعندما نفعلها ونؤديها تشعر بشعور آخر، تعيش جوا جديدا. إخواني خواتي، الكل يشعر بجو جديد يعيشه في قراءة القرآن، كأنك أنت تخاطب. وإذا يقول أحد أصحاب الفضيل بن عياض، يقول لقد كانت قراءة الفضيل شهية بطيئة مترسلة، كأنه يخاطب إنسانا. أذكر لكم بعض صور هذه القراءة. عندما تقرأ قول الله عز وجل في سورة هود، في قصة نوح، وأن يكونوا معي، دعوكم من الكتاب أو دعوكم من الرسالة. هذه نقطة مهمة أخواني. عندما نقرأ قصة نوح، نبي الله نوح، في سورة هود، الله عز وجل قال: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. ثم قال الله عز وجل: حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. انظروا الخطاب الإلهي، وقيل يا أرض ابلعي ماءك، ما قال الله عز وجل وقيل يا أرض ابلعي الماء، لا، ابلعي ماءك. في فرق، نعم، الأرض أخرجت ماءها وأنزلت السماء ماءها فاختلط ماء السماء بماء الأرض، جزيئات الماء السماوية اختلطت بجزيئات الماء الأرضية. الله عز وجل خاطب الأرض ابلعي ماءك، لا تبلعي جزيئا من جزيئات الماء السماء. كيف اختلط؟ ابلعي ماءك فقط، إياك أن تبلعي شيء من ماء السماء الذي اختلط بماء الأرض. فبلع ويا سماء أقلعي، توقفي. استجابت الأرض وما بلعت إلا الأجزاء المائية التابعة لها، ولم تبلع شيء من الجزيئات المائية السماوية. انظروا العظمة الإلهية والأمر الإلهي.
وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. الآن انظروا إلى هذه القراءة. لو كانت القراءة وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. هذه قراءة عادية. لا، اقرأها قراءة كأنك تخاطب. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي. كانت قراءة فضيل بن عياض كان يخاطب إنسان. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قراءة هكذا. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قراءة ضعيف، عبد ضعيف بين عظيم. ما يصح بعد ذاك أن تقرأ قول الله عز وجل كقول نوح تقرأها. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. عندما تقرأ قول العبد يخاطب الملك يخاطب الله ما يصلح أن تقرأها قراءة كأنه هو الملك. خطاب عبد بين يدي عظيم، وعندما العظيم يتكلم هو الله ما يصلح أن تقرأ قراءة كأنه والعياذ بالله كأنه عبد. تعالى الله عز وجل عن ذلك. نفس الشيء مثلا عندما نقرأ قصة نبي الله موسى عليه السلام في سورة طه عندما ناداه الله عز وجل إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى
اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. قرأ قراءة عبد بين يدي عظيم. لما تقرأ قصة نبي الله عيسى مع الله عز وجل، وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. تقرأها تعيش أنت جو هذه الآيات وتشعر بجمال الكلام الإلهي، وهذا هدي السلف رضي الله عنهم. هذا ثبت عن إبراهيم النخعي وعن ابن وثاب وكذلك الفضيل بن عياض، بل جمعت في ذلك مجموعة من التابعين كانوا يقرؤون بهذه الطريقة. حتى مثلا إذا النووي أشار إلى مثل هذا والغزالي أشار إلى مثل هذا، وذكر في كتاب آداب حملة القرآن في التبيان مثل قول الله تبارك وتعالى وقالت اليهود يد الله مغلولة، يقول لا ترفع صوتك اخفض. وقالت اليهود يد الله مغلولة، ثم ترد غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا. فلا ترفع صوتك في يد الله مغلولة كأنك أنت تؤكد هذا، لكن كأن هذا أمر غير مقبول. حتى عندما تقرأ في المواساة الإلهية للنبي صلى الله عليه وسلم فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء قدير. ما يصلح أن تقرأها كأنه هجوم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن تقولوا لولا أنزل عليه
كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. ما يصلح هذا. فتقرأها مواساة إلهية للنبي صلى الله عليه وسلم، رحمة الله تربت على ظهر النبي صلى الله عليه وسلم تخفف عنه آلامه. وهكذا اقرأ القرآن كأنك تخاطب، كما قال فضيل، كأنك تخاطب إنسان. بل ربما وجه كما ابن الأثير يشير إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد يقرأ القرآن غضا طريا كما أنزل فليقرأ بقراءة ابن أم عبد. ما معناه؟ قال يشير، معنى كلام ابن الأثير يشير هذا الحديث غضا طريا، أي كأنك تشاهد الحدث أمامك، طري جديد، كأن الحدث أمامك الآن حصل، قد حصل أمامك. وإذا حدث حصل أمامك تعيشه، تعيش جو هذا الحدث. أنت عندما ترى فيلم أو ترى تمثيلية أو ترى مسلسل أو ترى أحداث معينة تراها، تعيش معها. حتى بعضهم بعد ما ينتهي يقول: لماذا فعل كذا؟ كلها تمثيلية، لماذا بكى؟ وربما يبكي معه، ويبين هذا ممثل يمثل أمامه ويبكي معه ويفرح معه. لما؟ وسمعت أنا في بعض أفلام أن في إحدى الدول العادة دائما في نهاية الفيلم ينتصر البطل. قال في نهاية الفيلم قتل البطل، فقام كل الجمهور وكسروا السينما وفعلوا كلها فيلم، مجرد تمثيل مو حقيقة، لكنه عاش الجو، كأنه عاش الجو الموجود. فعندما نقرأ القرآن ينبغي أن نعيش جو القرآن، وهكذا طريقة التدبر. إذن هذه الطريقة الخامسة. السادسة القراءة بالتأني، نتأنى بالقراءة. الله عز وجل ماذا قال؟ وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا، على فترات، على مراحل، وعلى مكث، وبالتأودة أن تقرأ هذا القرآن كتاب الله تبارك وتعالى. ولذا قال الله عز وجل: أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، أي ترسل في قراءته، اقرأه على مهل. ولذا يقول البغوي في هذه الآية: أي مبينا حروفه، ورتل القرآن ترتيلا. وإذا قال الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم: لا تحرك به لسانك لتعجل به، أي اقرأه في مهل وبيان، في مهل وفي بيان. ولذا تقول حفصة: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في سبحته، أي في السنة، عندما يصلي السنة قاعدا، حتى كان قبل وفاته بعام، كان يصلي قيام الليل قاعدا قبل وفاته بعام، فكان يصلي في سبحته أي في قيام الليل قاعدا، وكان يقرأ بالسورة فيرتلها حتى تكون أطول منها، قراءة بطيئة، يتأنى النبي صلى الله عليه وسلم في قراءته. ولذا أتى رجل إلى ابن مسعود في ليلة من الليالي، عندما أصبح أتى إلى ابن مسعود وهو من أصحاب ابن مسعود، قال: يا أبا عبد الرحمن، قرأت الليلة البارح أمس بالليل، أقمت الليل في المفصل كله، أي من قاف إلى نهاية المصحف. قال: هذا كهد الشعر، بسرعة كهد الشعر. وأتى رجل ابن عباس فقال له: أحدهم قرأ الليلة البارحة بالبقرة وآل عمران، والآخر قرأ فقط بالبقرة، أيهما أفضل؟ قال: هذا الذي قرأ بالبقرة. قال: قام الليل كله بالبقرة، وذاك قام الليل كله بالبقرة وآل عمران. قال: الذي قرأ بالبقرة، لو قرأه مترسلا يتدبر الآيات. إذن هذه الطريقة السادسة. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم عندما أتاه عبد الله بن عمرو العاص، وكان يقيم كل ليلة، يقيم القرآن كله، يصوم النهار ويقيم الليل كله، فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم. عمر الخطاب اشتكى، قال: يا رسول الله، انظر إلى عبد، قال عفوا أبوه عمرو العاص اشتكى، قال: يا رسول الله، انظر إلى ابني متزوج
وترك زوجته يقيم الليل ويصوم النهار. فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألم أخبر أنك تفعل كذا وكذا؟ قال: أجل يا رسول الله. قال: أقرأ القرآن في شهر، يعني كل يوم جزء. قال: رسول الله أستطيع أكثر من ذلك. قال: في 20 يوما؟ قال: أستطيع. في 15 يوما؟ أستطيع. في 10 أيام؟ أستطيع. قال: في أسبوع؟ قال: أستطيع أكثر. قال: لا لا تزد. وذلك حتى يقرأ القرآن مترسلا، لا يستعجل بقراءة القرآن. الطريقة هذه أي طريقة الآن؟ السادسة. السابعة التوقف على رأس الآية، على رؤوس الآية. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ آية آية. إذا مر بآية الرحمة سأل الله، وإذا مر بآية عذاب استعاذ بالله عز وجل من العذاب. بالجنة سأل الله الجنة، وهكذا الصحابة. مر بآية في النار، بآية عن النار، استعاذ بالله عز وجل من النار. عبد الله بن عباس كان إذا قرأ سبح اسم ربك الأعلى يقول: سبحان ربي الأعلى. في رواية روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه عندما قرأ: والسماء والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قال: ربي آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يمر على آيات يقف على رؤوس الآية. فهذه قراءة تدبرية. هذه أي طريقة الآن؟ هذه السابعة. الطريقة الثامنة وطبعا من كذلك ما يشير إلى مثل هذا هو قصة عمر رضي الله عنه. قرأ سورة عبس وتولى أن جاءه الأعمى إلى أن قرأ قول الله تبارك وتعالى: وفاكهة وأبا. قال: أما الفاكهة عرفناها، وأما الأب ما هو الأب. ثم قال: لا نتنطع في كتاب الله عز وجل. فكان يقف عند الآيات، رؤوس الآيات، لكي يتدبر ويبحث. ما كان يمر هكذا دون تدبر. ومن ذلك أسماء بنت أبي بكر. يقول عباد: دخلت على أسماء، عباد بن عبد الله بن الزبير، دخل على جدته أسماء وهي تقرأ: فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. قال: فوقفت عليها فجعلت تستعيذ وتدعو. قال: عذاب السموم، تستعيذ بالله عز وجل عذاب السموم وتدعو الله تبارك وتعالى. قال: فذهبت إلى السوق فقضيت حاجتي فرجعت إليها وهي ما زالت تدعو الله عز وجل وتستعيذ من النار ومن عذاب السموم وتسأل الله عز وجل. فكانوا يقفون على رؤوس الآية ويتدبرونها. الطريقة الثامنة تدارس كتاب الله عز وجل وحضور دروس القرآنية. الله عز وجل قال: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم في بيت من بيوت الله، وفي رواية: ما جلس قوم مجلسا يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. عسى الله عز وجل يجعلنا من أهلهم ونحن نجلس ونتذاكر كلام الله تبارك وتعالى. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث ابن عباس حديث البخاري
كان أجود ما يكون في رمضان حين ينزل عليه جبريل يدارسه القرآن، مجالس قرآنية. ولكن نحرص إخواني أخواتي على المجالس القرآنية تجعلنا نتدبر كتاب الله تبارك وتعالى، ونتدارس المعاني والحروف، نتدارس قراءته، نحسن قراءته، ونتدارس كذلك معاني كلام الله تبارك وتعالى. الطريقة الأخيرة وهي العاشرة، أليس كذلك؟ التاسعة تدارس كتاب الله عز وجل. التاسعة الثامنة والتاسعة إخواني الاستماع إلى الصوت الحسن والقراءة الحسنة. النبي صلى الله عليه وسلم في حديث البخاري ومسلم يقول: ليس منا من لم يتغنى بالقرآن. وما معنى يتغنى؟ من الغناء يتغنى من الغناء. يقول ابن جرير: أي التطريب واللحن، وليس اللحن أي التغيير في الأحرف، لكن اللحن أي التطريب. وبعض السلف يقول الترنم. فتقرأ قراءة جميلة، حتى ورد عن ابن عباس، وذكر هذا ابن القيم في الزاد وابن حجر في الفتح، يقول ابن عباس: كان داود عليه السلام يقرأ الزبور ب70 لحنا، الذي نسميه نحن الآن بعضهم يسميه المقامات، ب70 مقاما. وقال فيه النبي صلى الله عليه وسلم في داود عليه السلام عندما مر على أبي موسى الأشعري وهو يقرأ القرآن، فقال: لقد أوتي مزمارا. والمزمار نسميه مع الموسيقى هذا. قال: لقد أوتيت مزمارا مزامير آل داود، أي لحنا جميلا. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. وعندما سئل في رواية عن الصوت الحسن قال: الذي إذا سمعته حسبت أنه يخشى الله. وإذا كان عبد الرحمن بن أسود وهو من التابعين، كان في رمضان يتنقل بين المساجد يبحث عن الصوت الحسن ويصلي خلفه حتى يعيش مع القرآن. تسمع القرآن تعيش مع القرآن. وإذا أخوان القراء كبار يدرسون القراءة دراسة، ما أعني قبل أن يقرأ القرآن يأتي إلى الآية يقول: هذه آية حزينة، يقرأه قراءة حزن. يقول: هذه آية فيها فرح، يقرأها قراءة فراحية. لو سمعنا المنشاوي يقرأ قراءة جميلة، اسمعوه يقرأ سورة يوسف، اسمعوا المنشاوي ويقرأ سورة يوسف قراءة تجويد. لما أتى إلى وجاءوا أباهم عشاء يبكون قرأها قراءة حزينة تبكي معه. قالوا: يا أبانا إن ابنك سرق. وقرأها بقراءة أجش، صوت أجش، يعني هؤلاء كأنهم مجرمون يظهرون الحزن. وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا: يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميص ثم قرأ قول يعقوب عليه السلام: يا أسف على قال: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. ثم قرأ الفقرة التي بعدها، الآية التي بعدها: وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال: يا بشرى. قرأها قراءة مختلفة تماما عن الحزن حتى تعيش الجو الثاني. وهم قبل هؤلاء القراء الكبار أخواني أخواتي يدرسون الآية دراسة. هذه الآية تدل على كذا، إذن أقرأها بهذه القراءة التي تناسب معناها، تناسب المعنى، فتعيش مع المعنى وتعيش مع القراءة. هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم عندما مر على موسى الأشعري: لقد أوتيت مزمارا مزامير آل داود. هذا قول ابن عباس كان يقرأ ب70 لحنا. هذا قول الله تبارك وتعالى: اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيدي إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحنا
بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. كان إذا كان قال داود عليه السلام يقف على رأس الجبل فيقرأ، الجبال تردد معه من جمال صوته، من جمال صوته، ويقرأ ب70 لحنا، أي نسميه 70 مقاما. ومن جمال صوته الجبال تردد، ليس صدى، صدى كل واحد يقع عند الجبال وعنده الصدى، لا، الجبال تردد معه. وهذا من الآيات والمعجزات في حق داود عليه السلام من جمال صوته. والطيور إذا مرت تقف على رأسه من جمال صوته، ما تستطيع أن تتجاوز هذا الصوت الجميل، تقف وتردد معه. الطيور تقف أمامه، أسراب من الطيور يمرون على وهو يقرأ يرددون معه من جمال صوته. والطير محشورة على رأسه كل له أواب، كل واحد يرجع معه ويردد مع داود عليه السلام بقراءته الجميلة. ولذا الصوت الحسن يزيد القرآن حسن. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث البخاري ومسلم: ما أذن الله لنبي، أي ما استمع الله لنبي، ما أذن الله لنبي، ما أذن لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن. ما أذن الله لشيء، أي ما استمع الله لشيء كما يستمع لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن. أجمل كتاب القرآن، وأفضل كتاب، وأفضل البشر، وصوت جميل، جمع الأمور الثلاثة. ودونه المؤمنون كذلك، قريب من الله، وأفضل كتاب هو القرآن، ويتغنون بكتاب الله عز وجل، يتغنى بالقرآن. ولذلك نحرص إخواني على تحسين أصواتنا بكتاب الله عز وجل. ولذلك يقول الحافظ بن حجر، يقول: أفضل القراءة من جمع الاثنين. جمع التجويد في القراءة، ضوابط التجويد، يقول: وكذلك تقاسيم اللحن في القراءة. يقول أفضل شيء جمع الاثنين، وذكر هذا في الفتح. وذلك في شرح حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من يتغنى بالقرآن، فيجمع الاثنين. فلذلك نحرص وأنا وأخواتي على تحسين الصوت بكتاب الله عز وجل، تشعر بالجمال بكتاب الله، وتشعر كذلك بالتدبر في كتاب الله تبارك وتعالى. أخواني، يعني أشير لكم لو سمعتم في قراءة حقيقة سمعتها وأول مرة أشعر بهذا الشعور. محمود صديق المنشاوي قرأ آية وربما تجدونها في اليوتيوب، وهي في سورة النجم، وهي قول الله تبارك وتعالى: ولقد رآه نزلة أخرى. قرأها أظن ب9 قراءات أو 7 قراءات. ولقد رآه، ولقد رئيه، ولقد رئيه، ولقد رآه. اسمعوا القراءة، أظن 7 قراءات أو 9 قراءات. عيشوا الجو كيف حال النبي صلى الله عليه وسلم مع جبريل. تشعر بأن النبي صلى الله عليه وسلم هذه اللحظة كيف عاش مع جبريل عليه السلام. رآه الرؤية الطبيعية، رآه وجها لوجه، رآه أي على الجنب. تشعر بأن جبريل، النبي صلى الله عليه وسلم رأى جبريل من جميع الجوانب عندما رآه عند سدرة المنتهى. اسمعوا هذه القراءة ربما دقيقة واحدة فقط، ولكن تعيشون جو آخر، وتشعرون كيف حال النبي صلى الله عليه وسلم عندما أوحى إليه جبريل لما عرج به إلى السماء. فأخواني، هؤلاء القراء عندما يقرؤون يختارون اختيارات وبطريقة معينة، كل آية لها جوها، يجعلونك تعيش في جو هذه الآيات. شاهد من هذا نحرص على
أن نحسن أصواتنا بالقرآن، وكذلك نستمع إلى قراءة الأصوات الجميلة. الحمد لله رب العالمين.